السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي جيب جراند شيروكي لاريدو 2014. طبعا السيارة عمياء وارد امريكي. الجنطه مالتها مثل ما تعرفون كيلون اعتيادي ودبلات اثنين. بفضل رب العالمين توفيقه حورناها من جنطه عادية الى جنطه كهرباء power lift gate. هذا الجك الكهربائي وهذا الكيلون شفط وهذا التاسيس مالته، طبعا كله فيشه فيشه، كذلك الحساسات، كذلك موقع الدقمه البلادي مثل ما تلاحظون. طيب هي عاز غلق. هاي انسدت وانشفطت، راح نفتحها. هاي انفتحت. لاحظوا تأسيس ال wire على نفس المجرى مالته البلادي. طبعا ال tape المستخدم tape قماش حراري على نفس المكان مالته، كذلك العقل رجع على مكان البلادي وال buzzer ايضا. راح نعطيه عزم الريموت غلق، نشوفكم انه الحساس رجع اشتغل. هاي رجعت لمستواها، راح نرجع نغلقها. هاي انسدت. نجي على الداخل. طبعا التفعيل الرسمي مالتها بالبرمجة. هذا ال power lift gate، هذا العقل مال الجنطه مثل ما تلاحظون. نجي على المعلومات مالته. هذا الكارت مال 2017 الى 2019 المستخدم بالعمل مالتنا. هاي حاليا there are no DTC. وهاي ارقام الشواصي ال original وال current، نفس رقم الشاصي السيارة البلادي. كذلك الموقع مال الفتح الداخلي هاي ايضا تبدلت. هذا ال overhead console، فتحت الجنطة، وهذا الغلق مالتها. تحياتي.